سلام البنات، السلام عليكم كاملين. مساء الخير عليكم كاملين. رجعت لعندكم بك. نسيت الهضرة، اقسم بالله غير نسيت الهضرة، صباحي نعاود في الهضرة في الفيديو هذا. المهم البنات، رجعت لعندكم بالفيديو هذا الصغير، فيه 7 دقائق، 7 minutes هكا. المشتريات نتاعي انا وبنتي جنة وولدي، وحنا قضينا اليوم، قضينا على ثلاث خطرات، ماشي فرد خطره. المهم البنات، هذو شريتهم لولدي. هذه كوستيما هكاك، كوستيما يحطوهم، هذو يحطوهم في، ماشي في الكارفور، هذو يحطوهم هكا بعد ديت خير على خير السروال على حسب هذيك. وهذو شريتهم تاع الدار البنات، هذو تاع الدار، un euro 81، خفاف هكاك فرات في الدار. البنات سمحوا لي على الهضرة parce que راني نتعقل مصباحي نعاود في الفيديو هذا، والله نبي ندير ونعاود. جينا، روح سلم عليهم، روح قول لهم سلام. سلام. قول لهم واش راكم؟ شاكم. قول لهم توحشتكم. توحشتكم. قول لهم دخلت نقرا. دخلت نقرا. قلت لهم دخلت. دخلت. نقرا. نقرا. هكاك، قول لهم قعدوا مع ماما. يا ماما. قول لهم ديروا like like like. ايه هذيك، هذه كوستيمه ثاني قال البنات. هذه شريتها تاع الدار، الموف هذه شريتها ثاني، كل وحده وحدها لميتهم، يديروا 2 euros 80 الوحده، سروله 2 euros 80 و tricot 2 euros 80 تاع الدار. هادو تاع الخرجه، والاخرى هذيك تاع الخرجه، سروال كحل هذاك. وهذو البيجامات، هذا تاع الخرجه ثاني شريتهم تاع هذاك خفاف. واش بيك؟ وهذه ثاني بيجامه تاع الدار، ثلاثة ب 11 euros، 11 euros. هذوك ولا هذيك التريكوات اللي نعطيكم تاع الخرجه، كل وحده ب 10 euros، 10 euros، presque 2 euros، 9 euros 99 الوحدة برك السروال، ça fait 20 euros les deux. هيا وهذو رجعت، هذه ثاني شريتو الجنة الايام لولدي ثاني. هذا ما شريتلوش السروال، شريتو هكاك فرات، ما لقيتوش من 3 مارس يسموه، parce que يحطوهم كل واحد وحده كما تحب تخير. هذو تاع الجنة، كنت شريت لها جنة parce que درك حطو تاع الشتا، هذه شريتهم في اوت. هذا راتبين شريت لها باش تروح تقرا بيهم. هاي بعد كي لقيت سخون هكا، مازال سخون الحال شوية عندنا، شريت لها تلبس تابات حاجة خفيفة هاك، دوك يخرج سبتمبر هذا يبدا يبرد الحال. هذه التريكوات هذه كل واحدة ب 10 euros، بصح راتبين ملاح، غاليين بصح ملاح. والجيبه هذيك ثاني عندها les bas، ما نعرفو درتها جنة، كل واحد قلت لهم شريتهم في اوت، وشريتها باقي ب 15 euros ب les bas نتاعها. و les bas هذه زوج ب 5 euros، تقول تو تبعوا مورايا، زوج ب 5 euros. وهذه ثاني شريتهم باش ترجع بهم تقرا زعما، السروال الاحمر هذا وتريكو الاحمر هذا والسروال هذاك تاعو هذاك، شريتهم من centre-ville هذو، ماشي من Primark. ال magasin الله الله مليحة هيا، بصح ما لبستهمش parce que سخون الحال، لبست لها غير حاجة normale، الروبات تاع. وهذا ثاني شريتهم، هذا شريتو من Primark، من غوليتو غال. السروال هذا عجبني، راجلي قال لي مش مليح، بصح انا هكا شريتو ثاني ب10 اورو، 11 euros، 10 euros ولا 10 euros. وشريت لها paquet تاع les besties، ولا حتى وصلت لدخول الدار باش شفتهم، ماشي تاع انا كاين يبكي ايمن بعد كوبيتهم. هيا هذه شريتها ثاني سروال تاع الجين ب8 اورو، 8 euros. والسروال هذا واقيلا ما نعرف كدا، هذا واقيلا 10 euros، عنده زوج بابيونات. شنو بعدي؟ هذه ثاني مليح، هذا شريتو كبير شوية بصح جا عليها، يعني شريتو من 4 سنين، حنا حتى 5 سنين. هذا ثاني زوج مقارنين هكا، زوج ب6 اورو، ب6 euros. هاك عندها سراول يعني. ولبستيت هذيك حتى وصلت للدار باش شفتهم جنة، باش شفتهم بلي تاع ماشي تاع البروتاي عندهم هكاك. هذا هو l'hôpital البنات، l'hôpital Nord. ما فهمتش كيفاش صورت هنا. المهم رجعت عند هذو، هذه شريتها ثاني قلت لكم 2 euros 80 الوحدة. عليكم.